السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بأمر الله في الفيديو ده هنتكلم عن الدهانات ال1K والدهانات ال2K. يعني في علب بويات تيجي تشتريها سواء انت شغال في الخشب او في العربيات او في ايا كانت العلب اللي بتجيبها الدهانات، تلاقي علبة مكتوب عليها 1K وتلاقي علبة تيجي تشتريها مكتوب عليها 2K. يعني ايه الكلام دوت؟ 1K يعني بتترش بدون مصلب، بيتضاف لها التنر وكل حاجه، ولكن ما بتاخدش هاردنر. 1K وزاوت هاردنر، ما بتاخدش هاردنر. 2K ويز هاردنر يعني مع مصلب، لازم يكون معاها مصلب. الدهانات ال1K اضعف من الدهانات ال2K. ال2K قوي ليه؟ لانه بياخد مصلب، ولكن مش في كل الحالات. ازاي؟ ما احنا لسه قايلين ان ال1K ضعيف. زي السبراي اللي بيترش، تيجي انت تشتري انبوبه سبراي، عايز ترش الجنط او ترش تكتب اي حاجه زي ما بيكتبوا على الحوائط او بيرسموا على الحوائط، بتلاقي مكتوب عليها 1K. يعني دي بتترش بتنشف عن طريق الهواء اللي بينشفها، ما بتاخدش مصلب. وفي دهانات تانية بيكون سبراي يجي يترش، ولكن علشان خاطر تيجي ترش بتلاقي من تحت في فتيله بترشها، مجرد ما تشدها بيكون السبراي دي نصها مصلب والنص التاني لون. مجرد ما بتشد دي الاتنين بيختلطوا ببعض تبدا ترش، ده بيكون عليه مصلب. او علب مش سبراي، تلاقي علبه مكتوب علبه ورنيش او علبه فيلر 1K ديا بتاخد تنر بس وترش الفيلر دون بينشف، الهواء بينشفه. وفي علبه فيلر تانية مكتوب عليها 2K، دي محتاجه المصلب بتاعها. هي هتلاقي البياع اللي بيديلك بيديك معاه علبه مصلب، وانت لازم تكون عارف ادام لقيت علبه الفيلر او علبه الورنيش مكتوب عليها 2K، يعني دي لازم يكون موجود معاها مصلب وتخفها على المسطره زي ما شرحنا في الفيديو بتاع الخف بالمسطره والميزان، واهم حاجه المسطره. فانت معاك علبه الورنيش مكتوب عليها 2K، تبدا اللي انت تخفها بالميزان. ازاي بقى؟ مش في كل الحالات ال2K افضل من ال1K. زي مصانع او شركات السيارات او خطوط الانتاج، وده هتلاقوه فيديو لوحده ان شاء الله في علامه اي او الديسكريبشن الوصف، جوله من جوه المصنع بنوريكم ازاي العربيه بتنزل في الاحواض الالبو، العربيه بتغطس بالكامل والمراحل يعني بتاعتها ان شاء الله هتلاقوها في الفيديو دون. الدهانات بقى اللي في المصانع، الورنيش اللي بيترش في المصانع والبرايمر اللي بيترش في المصانع والماده الاي دي اللي بتنزل في كل الدهانات دي بتبقى دهانات 1K. ازاي بقى واحنا لسه قايلين ال1K اضعف من ال2K؟ يعني من باب اولى الشركات دي او العربيات دي فابريكا المفروض ان هي تبقى اقوى دهان. بالفعل هو اقوى دهان، ولكن دهان 1K بينشف تحت درجه حراره، بيدخلوا العربيات اللي بيرشوها دي الافران درجه حرارتها 150 و180 واحيانا 200 درجه. متخيل انت؟ فالدهانات ال1K دي هي اللي بتقدر تستحمل درجه الحراره. دهانات مخصصه ان هي تستحمل درجه الحراره، وبيكون اقوى دهانات على العربيه طبعا هي الدهانات الفابريكا. فالموضوع جوه المصنع مختلف عن مراكز الخدمه او الورش. في المصنع طبعا مفيش حاجه اسمها معجون، كل اللي جوه المصنع دهانات رش فقط او غطس او الكتروستاتيك او ايا كانت الطريقه، مفيش معجون اطلاقا. فالموضوع كله عباره عن دهانات جوه المصنع بيرش العربيات في خطوط الانتاج، دهانات 1K بتستحمل درجه حراره 150 او 180. ننزل بقى في الورش ومراكز الخدمه بنبدا نتجه بقى للدهانات ال1K اللي هي بتنشف عند درجه حراره 50 او 60 او 40 او 20. دي من الدهانات بتنشف بالهواء زي البويه الدوكو بتاعت زمان، دي كانت ما لهاش مصلب، بتترش كده هو على طول. او ال1K زي اللاكيه، البويات اللاكيه دي 1K لانه ما بياخدش مصلب. وفي ناس بتحط مصلب للاكيه دون، مش عارفين بصراحه صحته ايه. يا ريت لو حد يعرف هل صح ان المصلب يتحط على البويه اللاكيه ال1K دي ولا غلط. ولكن غالبا تقريبا مش هتكون صح، لان لو صح كان المصنع نفسه عمل علبه مصلب للبويه اللاكيه. السبراي الدوكو اللي بترش دوت 1K. الفيلر السريع اللي هو ما بياخدش مصلب ده اسمه 1K. ال2K زي، وفي ورنيش 1K زي اللي بيرشوا بيه الاخشاب والحاجات من ده ما بياخدش مصلب يبقى 1K. طب الورنيش اللي بياخد مصلب ده 2K. اي حاجه بتاخد مصلب بتكون اقوى من اللي ما بتاخدش مصلب، بخلاف قلنا البويه بتاعت الفابريكا بتاعت المصانع.
لان دي بتنشف عن درجه حراره عاليه جدا. فادي الفرق بين ال1 كي وال2 كي. يا ريت لو عندك اي اضافه تسيبها في التعليقات علشان خاطر تفيد اخواتك. هتلاقي عندك في علامه اي فوق الكلام اللي بنشرحه ده الحمد لله موجود عملي، موجود عملي. واحنا بفضل الله الناس معانا مجتهده، بنمسك بننزل مقصور بمعجر ونصنفر ونرش اللي بتدور عليه. يا ريت تكتبه على اليوتيوب. يعني انت بتدور على مثلا طريقه الرش، طريقه الخف، طريقه ضبط سوكه، طريقه المعجون، طريقه الصنفره، ازاي اصنفر بالمكنه، ازاي اشتغل بوسيط، يعني ايه برايمر، يعني ايه فيلر، يعني ايه بوكسي، يعني ايه وش برايمر، يعني ايه الفرق بين المعجون الستوك والمعجون البلاستيك، الصاج المجلفي. يا ريت اي سؤال انت بتدور عليه تكتبه على اليوتيوب. اكتب سؤالك على اليوتيوب وتكتب بعد منها طرق دهان السيارات او احمد جمال جمعه. يعني مجرد كلمات احنا حاطينها عشان خاطر توصل للفيديوهات اللي انت بتدور عليها بسهوله. ولو ما لقيتش طلبك تسيب لنا في التعليقات انا دورت على فيديو كذا وما لقيتهوش، يا ريت تعملوا لنا فيديو عن الموضوع دون. بفضل الله بنتواصل مع الدعم الفني المسؤول على القناه، وبنتواصل مع دعم فني خاص بشركات البويات والتدريب الفني. وتيجوا تنورونا على الجروب بتاع الواتس. الناس معانا الحمد لله مجتهده معانا على القناه. ما تنسوناش وما تنسوهمش في الدعاء، واهم حاجه تدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.